فاجر. هاي حط عليه شيبسي ده كده، حط عليه كبده وكفته وسلطه وبصل وشطه حار نار نار. ايوه صح. انا عندي مين انت؟ جاي عندي مين؟ انا جاي من السودان، جاي لك انت. لمين انا مين؟ انت لمحمد الطوفي. انت عارفني؟ ايوه انا عارفه والله. تابعني؟ ايوه انا هخلي دماغك تولع ودانك دي. خليها النار بس. اقلعني الجاكيت ده بقى، اقلعني الجاكيت وارميه في الارض. انا اوريك انا مين يا ابن المكروه. مجنونه اعمل كده اول. سمعت ان انت مشهور قوي بتعمل احلى كفته في مصر كله. انت عايز هار نار بس، سلطه وطماطم وشطه بس، وكفته جامد كمان. ايوه كده. ايوه كده. محمد كبده وكفته. ايوه كله والله. لو لقيتوا شيء زي ما بتاع تاكله كله؟ هتاكله كله؟ كله والله. ايه ده حول؟ ايوه. ده يا واكل جانب ذاتي. واه شنو ده؟ ايه ده؟ ايه ده مالول ده؟ حلو. خذ كولونيا بس. ودانك مولع. كولونيا بس. ايه رايك؟ جامد والله. عدان ولع. ايه رايك في الدوخي؟ جامد يا بكام ده كله؟ بكام؟